السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقاء، اليوم عندنا هذا ال bot، bot شبيه عملة ال BB، نفس النظام. طبعا ال bot ما صار له نص ساعة تقريبا من فتح. طريقة التسجيل: تضغط على الرابط وتضغط على start. نفس ما تلاحظون راح يفتح معانا ال bot بهذا الشكل. نجمع هذا العدد من البيض من العملات نفس ما تلاحظون بهاي الطريقة، نضغط عليهم. طبعا ينطيك عملة ال USDT كذلك، وكذلك هاي العملة مال ال bot الخاصة بال bot نفس ما تلاحظون بهذا الشكل. ال bot هذا أسهل من bot ال BB. طبعا نفس ما تلاحظون ال10 سنت تسحب بثلاث جواهر، وال100,000 من عملة ال EGG ثلاث جواهر كذلك، ال5 USDT ب140 جوهرة نفس ما تلاحظون أمامكم، وال10 USDT 300 جوهرة. يعني جدا سهل. طبعا راح يفتحون المستويات كذلك، هاي المستويات ال level 2 ب1 جوهرة، راح افتحها امامكم نفس ما تلاحظون. كذلك تقدر تفتح ال level 3، level 4، يعني حسب الجوهر اللي عندك. ال bot جدا سهل أصدقائي وما ينراد له شرح، واستوى نزل جديد فاستغلوه حتى نسحب أكبر كمية ممكنة من هذا ال bot. إذا عجبكم الفيديو لا تنسونا من ال like والاشتراك لنستمر إن شاء الله. تحياتي لكم.